في ناس بتطلعك ظالم عشان ما تبانش متعابة، تروح تأذيك وتحكي عليك وأصل عيونها كدابة، تشوف تمثيلهم المظبوط تصدق إنك الغلطان. في ناس ما تظنش عيشة وملح، طبعهم وحشة قلابة، ولو بس الزمن يرجع شوية وقت كنت أكيد ما سبتش حقي ولا عديت وقلت إن العتاب هيفيد. مفيش إنسان بيتغير ولا في طباع بتتعدل، ولو فكرت تصلح حد مع الوقت اللي فيه بيزيد. فبكتب من وجع قلبي لحد رماني بالباطل، لحد اديته أيامي وكان في مشاعري بيماطل، لواحد شفته سيد الناس وتاجر راسه وعورني وعاب فيا وبان هو يا عين المخلص الفاضل، تعب مني ومن ظلمي ومن القسوة اللي في طباعي، وكان يديني بالجملة وكنت اديله قطاعي. يا عيني يا رب بهدلته ووريته العذاب ألوان، ومن كتر ما كان طيب عملت أنا دبلة في صباعي. أديني مشيت وبدعيلك تدوق الخير وتبقى تمام، ومش زعلان لكن ندمان على الوقت وعلى الأيام. ولم الناس وقول فيا غلط كان فيك ومش فيا، والله ما يوصلني ما ندافع بأي كلام. عاقبني كمان وعرفني إن كان لازم ما حبش حد، وإن اختار قلوب أنظف وما تسيبنيش في وقت الجد. عاقبني لإني حبيتك وسبت حقوقي وديتك، وعديت مرة ورا مرة لحد ما كنت بنسى العد، وديك بتردلي المعروف بجوز اقلام تقال على الخد. يا سيدي تمام وصل واجبك وشاكر فضل افعالك، وانا الغلطان وانا القاسي وانا اللي خلقت اهمالك، وانا اللي جرحت احساسك وانا اللي بصعب الموضوع، وهات قلب انت واصحابك وتفقوا عليه عشان جالك. ما تعرفش انت قيمه الشخص غير اما تعشره بالايام، تشوف زعله وتشوف جده وقيمتك جوه قلبه تمام. في ناس بتكون جميلة معاك لكن وقت ما بتسيبك خصامها فجور وقلة أصل، وتشتم فيك سنين قدام. وهي الدنيا ايه يعني؟ علام في علام. وانا اتعلمت مراية الحب دي عمية وبتورينا بالمقلوب، توريك اللي بتحبه ملاك طاهر وخالي عيوب، تقول بينك وبين نفسك ده عمره ما يقسى ويجافي، وفعلا يقسى ويجافي ويتهلك بيه يا اما تتوب. وهو حناني يعني عليك يخليك تقسى وعليا، وانا اللي اخدت من عمري وبديتك على عنيا، سمحتك قد ما انت غلطت وحنيت قد ما انت قسيت، واخرت صبري على همك تسيبني بكسر في ايديا. على الله تكون جميل وتمام وعندك ناس ومتهني، ده رب الخير اراد للخير فقرر يبعدك عني، فعيش انت بسلام وتمام وعيد فيا كده وغني، وانا والله مش زعلان وروح الله يكون عونك، مسير الكاس يلف عليك وياخدك حد من لونك.